لك تضرب ما اغرزك ايه تضرب انت اللي بيطلع معك مشوار ليش هيك على طول قلب وشك انت يا زلمي حاسس الهوس تبع وشي نازل وهيك ظروفي صعبه وفي شيء كامشني لك قسما بالله بدك مترجم انت لك بدك مترجم لحتى يفهم عليك شو بدك تقول خلص حبيبي وصلت الفكره تبعك انت متضايق ايه متضايق ايه متضايق ايه انا متضايق لك ايه فهمت انك متضايق خلص خلاص من شو متضايق فهمني لك رسميه يا زلمه رسميه شبه رسميه قلعتك ما هيك لك طلعت كبيره بالعمر كبيره بالعمر هو اذا يعني كبيره بالعمر حبيبي يعني اذا اكبر منك بسنه سنتين ما فيها مشكله لك طلعت بكليه واحده لك بكره اذا تجوزنا من كل بيت الاولاد حيجوا معهم ثلاث كلاوي ايوه ثلاث كلاوي قلت لي دخيل عينك ما اسكاك يا محجوب لك العين تحرسك لك عمي عندي خبره بالكلاوي انا فهمني النتيجه هلا شو يعني انفصلتوا ولا لا لك انا لسه ما حكيتها ولا كلمه لك حبيبي شلون انت ما حكيتها ولا كلمه وهي القلوب اللي عم ترسم لها على اللوح والاشعار شو هاي شو يعني حب من طرف واحد عم تتمسخر هلا لك لا لا حبيبي والله العظيم ما عم بتمسخر تعال اقول لك وهلا تقديرا لحالتك النفسيه والعاطفيه عمك ابو الروم عازمك على احلى كاسه شاي شو رايك خمير وفطير خمير وفطير ما بدي اياها ظروف يعني لا لا مو ظروف عم اقول لك خمير وفطير شو على حسابها لك عم اقول لك انا اللي عازمك لك شلون انت اللي عازمني وعلى حسابك يا زلمه لك شبك محجوب مو قلت لك انا اللي عازمك يعني على حسابي شرف قدامي شرف يلا شرف اضرب ما اجدبك